هويدا اشتاقوا لك العالم، بعدك مشهورة بضحكتك العالية؟ ايش؟ عملت لك مشكل بلاس فيغاس. شو كانت القصة بوقتها؟ رحت احضر، بحب انا كثير الضحك والعرفت شو، رحت اشوف هونيك برنامج مسرح ضاحك. so قال نكتة وانا فقعت ضحك بين 500 شخص، بس انا ضحكتي انسمعت طلع فيي. كيف يعني؟ ما بعرف ما بعرف. هويدا جونيور فيها شيء منك كثير. ايه قال لي انت مش انت جورج الوراك. إيه؟ انت وقفي. وقفت انا لابسه جينز مثل هويدا بلوزة، وقفت انا قلت له نعم. قال لي انت شو اسمك ومن وين؟ قلت له انا اسمي هويدا الهاشم من لبنان. قال لي اه لبنان، طع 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 طع. حرف. قلت له نا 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 لبنان، طع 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 طع. قال لي اطلعي على المسرح، وصار اللي صار. طلعتي على المسرح؟ طلعت ورقصت واجا بحط ايده بجيبته تخمشي المصاري يحط بالجينز تبعي، انا عم برقص حسيت عليه عيني لفتت هيك عليه، وقف جمد. بس خلص قرب وقال للناس انتم عرفتوا شو صار اليوم، وانا جيت حاولت وبنظرتها منعتني هيدي بالفعل انه مبينة فنانة ويعني وبلش يحكي. انت بتعرفي يوم دي كونترا. انت بتعرفي انه من زمان كنت حلم، يعني حلم كنت بصراحة، خلينا نكون بجيلنا. نعم. انه رمز لشيء سوبر انوثه، سوبر مغري، سوبر، بتعرفي هذا الشيء؟ وحياتك انه ما بعرف شو عم تحكي. ما بتعرفي شو كنت بوقتها؟ والله العظيم بطلع على المسرح، يعني نحن بدنا مرة حلوة مغرية، كنا هويدا الهاشم. والله العظيم انا بعرف طالعه عم قدم فن، ولا بعرف انه اذا جسمي حلو، والله بعرف انه الي طله وبحب ارقص، عرفت؟ لا كنت يعني لا تقبلي ترقصي على الطاولات، لا تقبلي تكب عليك مصاري ولا شيء، كان كله دارج بوقتها. عرضوا علي اثنين تشارطوا مع بعضهم، بتعرفي يمكن تتذكرها القصة، 30,000 دولار قال له واحد لتين، قال له هلا بتطلع على الطاولة 30,000 دولار، قال له ولك ما بتطلع. وحياة اختي جاد كان طلع على السقف 30,000 دولار. كان علق حاله 30. لا جاد، لا لا جاد، جاد هلا اعطيه 300 دولار بيرقص هون. ساندويش، ساندويش، لا ساندويش ب 30 دولار، اعطيه ساندويش ب 30 دولار، اذا ما بيشلح قميصه بيرقص هون ما اسمه جاد الكلام. يلا جاد، ارخص host بالعالم. انا رخيص وليه؟ شو؟ لا بده يدفع 10% من المشروع. هيك انا بدفعه. ليه جاد؟ ل 30,000، 30,000 ما رقصت على الطاولة، بحياة اختك ب 30,000 شو عملت كنت انت؟ عن جد؟ على ايديك كان رقص. والله. هلا جاد هلا 30,000 قوم رقص على ايديك. بدي اياك ترقص على ايديك وتعمل تك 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 فيك 30,000. خيي 3000، 3000، 3000، 3000 لبناني. وحياة اختي اذا بعك التلفزيون 300 دولار لتعملها، هلا 300 دولار جاد ليعمل تي تا تا تاروتا.